معناتها اما تحب تربح اكثر، ترجي تربح l'Étoile ولا ترجي تربح ال Club؟ حالف شي يغرق. معناها انت شد صحيح اليوم. هذا سؤال سالته له في ال loge. شو؟ كان نطلب منك ماتش اللي تربحه، اختار واحد. derby derby derby. derby. derby rivalité، حتى ال charme نتاعو معناها، حتى par rapport لل public، تشوف les deux publics من هنا ومن هنا معناها. كان ترجي سنة ما يهزش البطولة في ال championnat تاع ال foot، وانت تنجم تختار من المتنافسين الكل، شكون تختار يهز؟ لا مغرق مغرق. كيف عاود؟ ما فهمتوش السؤال. عندك وين هارب. كان ترجي ما يهزش البطولة السنة، شكون الفريق اللي تتمنى يهز البطولة؟ كان مش ترجي. تقف البطولة ونبداو نعملوا بطوله جديدة. تقف البطولة نلعبوا. تقف البطولة. ليش اللي من عندك ال réponse هذا؟